السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواننا أحبابنا، تبارك الله عليكم، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير، كنتمنى لكم الصحة والسلامة وطول العمر. مبروك عليكم هذا الشهر ديال شعبان. كيف كتعرفوا، أخوكم منصف عنده خبرة ديال السنوات في مجال السيراميك، وبدينا كنبيعوا السيراميك هذه تقريبا اكثر من عامين باش انا كنبيع السيراميك، كندير محل وداكشي. وبالنسبة للخدمات ديالنا، الناس اللي بغاو يخدموا معنا، راه حنا كنتكلفوا لكم بالسيراميك، يعني كتشريوه يعني انطلاقا من الواتساب وكتستافدوا منه انه راكب في داركم. بالنسبة للناس اللي بعادين علينا، وبالمناسبة راني كندير livraison لاي منطقة كاينه في المغرب، وهذه اول مرة كدار، يعني اغلب ديال les fournisseurs ما كيقدروش يليفريو بزاف ديال البلايص. انا نقدر livrer ليك كيف قلت لك لجميع المناطق، donc فيما كنتي اخي، كنتي في عيون، في الداخله، كنتي في بوجدور، حسيمه، فيما كنتي الداخله، فيما كنتي اخي، مرحبا بك، avec plaisir. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير، كنتمنى لكم بعدا الصحة والسلامه. واللي بغى اي حاجة يتواصل معنا، راه عندنا ثمن، يعني ارخص ثمن غنديرو لكم ان شاء الله في les modèles كاملين، منهم حتى ال noir، كلشي غنحسبوا لكم الاخوان 179 درهم، 179 درهم. شي حاجة première، شي حاجة qualité زوينة واعره. بغيتو تاخذوا معها حتى la colle ديالها، غنعطيكم ال colle المناسبة ديالها. تبارك الله عليكم ومرحبا بكم في فرجه ممتعه. ما تنساوش ديروا واحد ال like، واحد l'abonné، وتدعموا القناة باش تطلع، حيت كنديروا محتوى زوين. بطبيعة الحال خاصنا التشجيعات ديالكم. الحمد لله ان المتتبعين ديالنا الاوفياء راه ما كيبخلوش علينا في حتى شي حاجه. تبارك الله عليكم الاخوان ومرحبا بالجميع. بغيتي اي زليجه كدور في العالم كامل، ما عليك الا تواصل معايا في 06 63 58 33 14، والباقي علينا، 06 63 58 33 14 والباقي علينا الاخوان. تبارك الله عليكم، اعانكم الله.